ستيف، لاعب عبد القادر العفاوي. عبد القادر يظل ستيف اليوم قدم مباراة كبيرة وكبيرة برشا، لكن ممكن كان هناك غياب النجاعة وغياب التسجيل. شو نقول لك، اليوم المقابلة كانت صعيبة لنا شوية puisque la dernière semaine في سمانه لعبنا trois matchs، كنا عيانين شوية واش طحنا مع équipe تلعب مليح ال football ولعبنا le première mi-temps اليوم في تونس، وان شاء الله مازال deuxième mi-temps في الجزائر، ان شاء الله تكون ما خير. مباراة باش تكون في ستيف اكيد باش تكون مباراة مغايرة لمباراة اليوم. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله بدون كما يقول لك ان شاء الله نتاهلوا في سطيف وعندنا les moyens باش نكاليفيو ان شاء الله. شكرا ليك العفاوي. اكيد في انتظار استجواب لاعب اخر امامنا الديس اسماعيل. يظل اليوم مباراة اللي قدمها ستيف مباراة كبيرة، يمكن كما قلت نقص الهجوم اليوم، الهجوم والنجاعة، شفنا كل شيء كان تسجيل الاهداف. والله الحمد لله وين شفنا مقابله مليحة، كان اندفاع بدني قوي، كان les duels au milieu terrain وين ديمارينا بدينا في الماتش مليح وحطينا بالون وجاونا deux occasions ولا trois occasions encore plus، وين ضيعنا وجاتهم occasion داروها الداخل. هذه هي رياضة، ومازال مازال مقابله، مازال مقابله العودة وين فاني deuxième mi-temps وين زدنا حطينا بالون وزدنا درنا l'impression وزدنا درنا les changements وين زدنا مهاجم اخر وضغطنا عليهم وضيعنا فرص. وهذه هي مقابله كرة قدم، وكان le fair-play ما بين les deux équipes، ومازال deuxième ان شاء الله كان الحمد لله كاين niveau مليح. لازم نقولوا للمدرب رشيد بالحوت يعرف ستيف، واكد اليوم اللي يعرف ستيف عرف كيفاش ينتصر اليوم ضدكم. certes يعرف وفاق ستيف، ما انا تبان لي ما عندهاش حاجة خاصة، وهو مدرب وكاين لاعبين في ال terrain بالك يكون شجعهم psychologiquement peut-être، oui، mais كنا مسيطرين على المقابلة وين هما فازوا، وين balle arrêtée. هذا هو ال football، balle arrêtée des fois تكون بيناتي كيما بيناتي كيف كيف، وين دارت la différence في هذا الماتش. تقول مباراة العودة في ستيف؟ تكون مقابله مليحة، وتكون ان شاء الله يكون في الجمهور تاعنا وفي الملعب تاعنا ونكونوا اكثر راحة. كلمة الجمهور ستيف اللي جاي اليوم من الجزائر وشجعكم لاخر دقيقة. bon، الجمهور وفاق ستيف ماهيش من عادته c'est-à-dire يديبلاسي مع ال club، يكونوا même يكونوا الجزائر كل القطر الجزائري يديبلاسوا مع ستيف، والحمد لله c'est-à-dire اليوم جاو متعناهم، ان شاء الله نكونوا متعناهم مباراة مليحة، ومباراة العودة ان شاء الله نكونوا في احسن ان شاء الله. شكرا ليك. اكيد نعطيك الخط زياد، كما تشوف يعني مطر كبيرة كبيرة برشا، لكن الحمد لله شفنا ماتش سخون اليوم بين.